عظم الله لنا ولكم الأجر والثواب بذكرى استشهاد سيدي ومولاي الإمام موسى بن جعفر عليه السلام. هنيئا لكم يا موالين، هنيئا لكم يا معزين. من محافظة واسط قضاء العزيزية، ونلتقي بأحد خدام الإمام موسى بن جعفر مشيا على الأقدام إلى بغداد، موكب ناحية شيخ سعد. عظم الله لكم الأجر والثواب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صدق الله العلي العظيم. عظم الله أجورنا وأجوركم بهذا المصاب الجلل، استشهاد الإمام موسى بن جعفر عليه السلام في 25 من رجب الخير رجب الأصب. ونحن موكب عالي ناحية الشيخ سعد في كل عام نتوجه ونخرج إلى البصرة، البصرة الفيحاء، حيث سجن الإمام موسى بن جعفر في البصرة القديمة جامع الكواز. ونحن من سنة 2008 قمنا بهذه المسيرة وانطلقنا أول خطى في تلك العام المنصرم، ونحن ذهبنا إلى البصرة لكي نحيي تلك الذكرى التي كانت مندثرة نوعا ما، ولا توجد أي مسيرة إلى الإمام موسى بن جعفر سوى الزائرين الذين بقرب بغداد. ونحن عندما سرنا وتواصلنا بتلك المسيرة خرجت كثر مواكب وناس، وعلمت أن سجن موسى بن جعفر في البصرة الذي سجنه هارون لعنة الله عليه، وبقي في سجن البصرة عام كامل وبعدها بقي إلى بغداد. ونحن نقوم بالتشابيه في كل منطقة نصل إليها بتلك التشابيه التي جرت على الإمام موسى بن جعفر من مظلومية وتعسف وسب، وكان يحمله على ناقة جداه حتى يقول تناثرت له من تلك المسيرة الظالمة والمظلومية التي جرت على الإمام. ونحن مررنا بالبصرة والسمارة وواصل إن شاء الله. كانت الناس كلها متفاعلة وكلها باكية وكلها سائرة وكلها حاملة تلك الرسالة التي صارت شوكة العهود ونواصب أهل البيت. وكلما يريد أعداء أهل البيت أن يطمسوا ذلك اليوم يأبى الله إلا أن يتم ذلك اليوم ولو كره المسلمون. وإن شاء الله هذه المسيرة مستمرة وهي متواصلة 30 يوما إن شاء الله. وعندما نصل يوم 21 من رجب عندنا خدمة، وندعو جميع الناس إلى موكبنا، خدمة من مكة ومنام وشراب قرب جسر الإقراحات على شارع المحيط إن شاء الله. وهذه الرسالة نريد إن شاء الله أن تستمر بجهود الخيرين وجهود الأمر الشريف وكل الناس الطيبة، وإن شاء الله باقية وستظل باقية. ونحن ندعو لجميع الناس وجميع الأراقيين في شرقها وغربها ومن جميع الديانات والأديان بالتوفيق والمودة والمحبة وقضاء الحوائج، جميع الحوائج، أمراض تشفى إن شاء الله في كل حاجة في قلب كل واحد إن شاء الله تقضى على ما يريد ببركة محمد وآل محمد. خادمكم الحاج نعيم مسؤول موكبنا في الشيخ سعد. والسلام عليكم. كل شكر وتقدير من محافظة واسط قضاء العزيزية، والتوجه إلى مرقد الإمام موسى الكاظم عليه السلام.